وعامل بعشرة وحاجات كتير، كان برضو بينا إحساس كبير. عايز تبعني بشياكة بيا وأنا مش هضيع ولعله خير. عادة ما تمشي أنا مش وناس، راح اللي بينهم مشي وخلاص. بس الحكاية سيبني في هدوء، أنا بكرة فوق زي اللي فات. ابعد حبيبي بس بسلام، من غير مهانة من غير خصام. بس